هتختار فردة الكاوتش بناء على مواصفاتها، مش بناء على الاسم، او ان انا بحلف لك واقول لك والله الفردة دي كويسة. تعالى في الفيديو ده في دقيقة واحدة هعرفك. 17 55 225 ده مثال قدامنا. 17 اول رقم ده قطر الجنط بالبوصة، الجزئية دي هو ده قطر الجنط وده ثابت معاك في العربية. الجزء اللي بعد كده ال 55 ده يعتبر في المية من الرقم ده. 55 ده بيناسب الارتفاع، هنرجع له تاني. ال 225 ده بالملي هنقسم على 10 يطلع معاك 22 سم ونص، ودول عرض الدواسه او عرض المداس اللي بتمشي عليه العربيه بتاعتك. حاول تلتزم بالمقاس بتاع العربيه قدر الامكان، الا لو جايب عربيه من بره ومقاس الكاوتش مش موجود في مصر فبتختار اقرب حاجه ليك. الا لو عندك مقاس معذبك في البلالين وبيعمل معاك مشاكل، ممكن تعلي شويه في حدود المسموح وباستشاره حد متخصص وفاهم، عشان ما يبوظلكش عداد السرعه وما يتفلكش انظمه تشغيل العربيه ويأثر على ثبات العربيه ويأثر على العفشه معاك. تغيير المقاسات في حدود ضيقه جدا وباستشاره متخصص او فني فاهم في مجال. طيب كملنا قلنا ال 225 عرض الدواسه بالملي 22 سم ونص، اتبقى ال 55 على الاله الحاسبه تضربها في دي، تقول 55% في ال 22 سم ونص هيطلع لك الارتفاع بتاع الفرده بتاعتك. وغالبا المقاسات دي بتبقى مكتوبه على جنب العربيه في القايم عند باب السواق، وفي عربيات بتبقى مكتوبه على غطا التانك. بتيجي بعد كده على الجزئيه المهمه بالنسبه لك، عايز تتعرف على تاريخ الانتاج ومنشأ الفرده. ميدن تايلاند هتلاقيها مكتوبه على الجنب مثلا، او ميدن تشاينا، ميدن اي دوله بتختارها في المنشأ، عشان المنشأ برضو بيأثر معاك على تكلفه الفرده. ما تبقاش متفق على منشأ تايلاندي وتاخد منشأ صيني. فمنشأ الفرده مهم جدا في تقييم سعرها. الانتاج هتلاقي 4 ارقام، اي 4 ارقام متلاصقين جنب بعض، اول رقمين على الشمال زي ما قلت لك قبل كده الاسبوع، ده الاسبوع السادس، والرقمين اللي على اليمين 25 سنه 25. عندنا على سبيل المثال هنا اهو الاسبوع السادس سنه 25. بعد كده حاجه مهمه جدا في تقييم سعر الفرده هو معدل السرعه بتاع العجله او تحملها للسرعه لغايه سرعه كام. المنتشر في مصر سرعه تي مثلا، على اللي هي بتديك سرعه 190، الاتش 210. عندنا على سبيل المثال هنا في يعني 240، والدبليو يعني 270، والواي يعني 300. وبعد كده معدل التآكل هنا عندنا معدل التآكل 600 اللي هو التريد وير، اول حاجه بتقابلك على الشمال. وبعد كده اللي في النص دي اللي هي التراكشن او التماسك على الطريق، لما بتيجي تدوس دوسه بالفرامل استجابه العربيه وتوقفها في زمن قد ايه، قوه تماسك العجله في الملفات وقوه تماسكها على الطريق. التراكشن هو اللي بيحدده. بيتصنف A وB وC. عندنا هنا على سبيل المثال A تمبريتشر تحمل الحراره، برضو جنبها هي اخر حاجه على اليمين تمبريتشر تحمل الحراره، بيتصنف A بلس وA وB وC. الA بلس اعلاهم ولكنها مش متوفره كتير، الA ويليها الB ويليها الC. عندنا هنا على سبيل المثال A ودي كده تعتبر كواليتي كويس جدا. التفصيله الاخيره دي بقى للناس اللي بتحب التفاصيل، الماكس لود والماكس بريشر. الماكس لود ده بيقول لك العجله دي تقدر تشيل كام كيلو جرام. فهنا عندنا على سبيل المثال 730 كيلو جرام. طب تقدر تستحمل قد ايه ضغط هواء؟ تستحمل لغايه 44 ضغط هواء. فبالتالي التفاصيل دي للناس اللي بتحب تعرف تفاصيل العجله اللي شايله العربيه. طبعا بتضرب قوه تحمل الوزن ده في الاربع عجلات، بيديك الوزن المفروض العربيه تتحمله باجمالي وزنها على الارض كمان. مع عماد جاد، كل يوم سر من اسرار الكاوتش واسرار عربيتك معاك. السلام عليكم.